السلام عليكم الإخوان والأخوات، كنتمنى تكونوا في أحسن الظروف والأحوال. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم قناة إفادة. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وديروا جيم إلى عجبكم الفيديو. وأيضا في هذا الفيديو غنطرقوا لسلسلة من سلاسل كدروسو المغرب، اللي هي سلسلة محور الحوادث والإسعافات. لنبدأ على بركة الله. السؤال الأول كيقول: أكثر من 92% من الحوادث على الطرقات ناتجة على التصرفات الغير مسؤولة للسائق. الجواب واحد. بنية تحتية سيئة. الجواب جوج. حالة طقس رديئة. الجواب ثلاثة. وزارة التجهيز والنقل كتأكد الإحصائيات اللي كتقول بأن أكثر من 92% من الحوادث على الطرقات كتكون ناتجة على التصرفات الغير مسؤولة للسائق. مثلا ملي كيكون السائق سايق وهو في حالة سكر أو عيان أو فيه النعاس، واللي أكثر من هذا الشيء كامل هو يكون ما محترمش السرعة القانونية وما إلى ذلك. أما ملي كيكون السائق سايق على بنية تحتية سيئة أو على أو في حالة طقس رديئة، راه كيكون صايغ وهو راد البال. الجواب الصحيح في هذه الحالة هو جواب واحد. السؤال الثاني: عن تواجد أمام حادثة اللي عاد وقعات، من الواجب ننبه، نسعف، ثم نحمي مكان الحادث. الجواب واحد. نحمي مكان الحادث، ننبه، ثم نسعف. الجواب جوج. نسعف، نحمي مكان الحادث، ثم ننبه. الجواب ثلاثة. أول حاجة لازم عليا نديرها إلا كنت أول واحد كيتواجد أمام حادثة سير، هو أنني نحمي مكان الحادث وننبه ثم نسعف. هذا هو الترتيب اللي خاصني نمشي عليه. وبحال هاد الأسئلة كتحط بزاف، عقلوا على هاد الترتيب: نحمي، ننبه، عاد نسعف الجرحى. آخر حاجة كنديرها هو أنني كنسعف الجرحى، وأول حاجة كنديرها هو أنني كنحمي مكان الحادث وننبه. سؤال ثلاثة: باش نخبر الجهات المختصة نطلب الرقم 160. الجواب واحد. 15. الجواب جوج. 14. الجواب ثلاثة. نعرفوا بعدا شكون هي الجهات المختصة. الجهات المختصة هي الإسعاف، الدرك، الأمن أو الإطفاء. في هذه الحالة كنتصل بالرقم 15. الجواب جوج. سؤال رقم 4: عند وقوع حادثة مادية استعمال المعاينة الودية إجباري. الجواب واحد. مستحب. الجواب جوج. يوصى به. الجواب ثلاثة. المعاينة الودية هي مستحب ويوصى بها، حيث هذه غير حادثة مادية، ما فيها لا قتلى ولا جرحى، كاين فقط أضرار في السيارة، يعني كاين أضرار مادية فقط. والمعاينة الودية هي مستحب، يعني ممكن نديرها وممكن لا. إلا تفاهمت مع السائق الآخر على حسب الأضرار بلا ما نعمر المعاينة الودية، نتفاهموا هكا ماديا، يعوضني أو لا نعوضو وصافي، كل واحد يمشي في حالاته. ويوصى بها باش كتضمن الحقوق ديالك. الحقوق ديالك يعني كتضمن الحقوق القانونية ديالك، ماشي يمشي ينكرك ولا شي حاجة. المهم هذه هي يوصى بها. أما إجبارية المعاينة الودية ماشي إجبارية. الجواب جوج وثلاثة. سؤال رقم 5: التأمين الدنيوي الإجباري كيمكن من التعويض على الخسائر اللي كيتسببوا فيها الآخرين. نعم. الجواب واحد. لا. الجواب جوج. كتسمى المسؤولية المدنية. الجواب ثلاثة. المسؤولية المادية. الجواب 4. كاين عندنا التأمين الدنيوي الإجباري وكاين التأمين السياحي. التأمين السياحي عنده امتيازات أكثر من التأمين الدنيوي الإجباري. ونعم، التأمين الدنيوي الإجباري كيمكن من التعويض على الخسائر اللي كيتسببوا فيها الآخرين، في حالات إلا ما كنتيش انت اللي مسؤول على الحادثة. أما إلا كنتي مسؤول على الحادثة ما كتعوضش. عكس التأمين السياحي، سواء كنتي مسؤول أو لا ما مسؤولش على الحادثة كتعوض. والجواب الثاني هو كتسمى المسؤولية المدنية، حيث كيعوض العربة والضحايا في حالات وقعت أضرار جسمانية. الله يحفظ. سؤال رقم 6: معظم الحوادث كتوقع في طريق مبلة. نعم. الجواب واحد. لا. الجواب جوج. في المنعرجات. نعم. الجواب ثلاثة. لا. الجواب 4. الجواب هنا هو جوج و4، حيث معظم الحوادث ما كتوقع لا في طريق مبلة ولا في المنعرجات. معظم الحوادث كتوقع نتيجة تصرفات الغير مسؤولة السائق، السرعة والسير في المناطق الممنوعة. أما في طريق مبلة أو في المنعرجات،
السائق كيمشي فيهم وهو راد البال. السؤال رقم 7، بالتوقيع على المعاينة الودية أقر على أن المعلومات المكتوبة هي صحيحة. نعم الجواب 1، لا الجواب 2. نعم، غير كتوقع على المعاينة الودية صافي كتأكد بأن جميع المعلومات المكتوبة راهي صحيحة، وما يمكنش تقوم حتى بشي تغيير ولو بسيط. سؤال رقم 8، إلا كانت إحدى الخانات مملوءة جيدا يمكن تسبب في عكس المسؤولية. نعم الجواب 1، لا الجواب 2. المعاينة الودية كتبقى صالحة. نعم الجواب 3، لا الجواب 4. نعم، إلا كانت إحدى الخانات مملوءة جيدا يمكن تسبب في عكس المسؤولية، يعني إلا كنت أنا اللي تعرضت للضرر كرجع أنا المسؤول والعكس. ونعم المعاينة الودية كتبقى صالحة، غير ما غنستافدش من التعويضات إلا كنت أنا المضرور. سؤال رقم 9، وقت وضع بضغطة لازم يكون مشار ليه. نعم الجواب 1، لا الجواب 2. إلا وقعات شي حادثة سير لا قدر الله وكان أحد الجرحى كينزف، لازم نضمد ونحط على الجرح مضغطة باش يوقف النزيف، ونشير الوقت اللي وضعت فيه داك المضغطة. سؤال رقم 10، الحوادث على الطريق هم أكثر عدد من الحوادث اللي كيوقعوا في وسط المدينة. نعم الجواب 1، لا الجواب 2. الحوادث على الطريق أكثر خطورة من الحوادث اللي كيوقعوا في وسط المدينة. نعم الجواب 3، لا الجواب 4. الحوادث على الطريق هم أكثر عدد من الحوادث اللي كيوقعوا في وسط المدينة. لا، حيت عدد السيارات داخل المدينة أكثر من عدد السيارات على الطريق، لا سواء الطريق وطنية أو لا طريق السيار. وفي وسط المدينة كيوقعوا الحوادث كثر حيت كتكون الطريق عامرة أكثر من الطريق الوطنية أو طريق السيار، زيادة على الزحام اللي كيكون في وسط المدينة. أما الجزء الثاني ديال السؤال كيقول الحوادث على الطريق أكثر خطورة من الحوادث اللي كيوقعوا في وسط المدينة. نعم، حيت السرعة كتكون كتر، والسرعة العامل الأساسي أو الرئيسي في معظم الحوادث. والسرعة على الطريق الوطنية كتكون محدودة في 100 كيلومتر في الساعة، وعلى طريق السيار كتكون محدودة في 120 كيلومتر في الساعة. أما السرعة داخل المدينة فكتكون محدودة غير في 60 كيلومتر في الساعة. يعني الحوادث على الطريق كيكونوا أكثر خطورة من الحوادث اللي كيوقعوا في وسط المدينة. السؤال رقم 11، الحوادث على طريق السيار هما أكثر خطورة من الحوادث اللي كيوقعوا على الطريق العادية. نعم الجواب 1، لا الجواب 2. نعم، حيت السرعة على طريق السيار أكثر من السرعة على طريق وطنية، وكيف ما قلنا أن السرعة المفرطة هي السبب الرئيسي أو الأساسي لمعظم الحوادث. وعلى طريق السيار كنمشيو بسرعة ديال 120 كيلومتر في الساعة، أما على الطريق الوطنية كنمشيو بسرعة ديال 100 كيلومتر في الساعة. إذا السرعة على طريق السيار أكثر من السرعة على الطريق الوطنية، إذا الحوادث تكون على طريق السيار أكثر خطورة. سؤال رقم 12، كل يوم في المغرب في المتوسط كاين حوالي 216 جريح. الجواب 1، 104 جريح. الجواب 2، 10 د القتلى. الجواب 3، 8 د القتلى. الجواب 4. الإحصائيات اللي كتعطينا وزارة التجهيز والنقل كتأكد بأنه في المغرب في المتوسط كاين 216 جريح و10 ديال القتلى. بحال هاد الأسئلة لازم نحفظوهم وصافي. السؤال رقم 13، بعد ما وقعت المعاينة الودية يمكن لي مازال نقوم ببعض التغييرات. نعم الجواب 1، لا الجواب 2. لا، حيت بمجرد ما كتوقع على المعاينة الودية صافي ما بقاش عندك الحق تقوم حتى شي تغيير ولو بسيط فيها، وإلا ما غتبقاش صالحة. السؤال رقم 14، المعاينة الودية كتمكن السائقين يدليو بالأقوال ديالهم. الجواب رقم 1 من تحديد المسؤولية. الجواب رقم 2. المعاينة الودية كتمكن السائقين يدليو بالأقوال ديالهم فقط، أما تحديد المسؤولية لا، حيت كيحددها الكونستاتور. سؤال رقم 15، السلامة داخل السيارة هي متعلقة أكثر بتجهيزات السيارة. الجواب 1، بسلوك السائقين. الجواب 2.
السلامة داخل السيارة هي متعلقة أكثر بسلوك السائقين، واخا تكون عندك السيارة مجهزة يعني بأحسن الأجهزة وآخر موديل، إلا ما كنتيش كتحترم السرعة القانونية وقواعد وقوانين السير والعلامات ولا البلايك، كون أكيد غتوقع في حادثة سير لا قدر الله. العاملين اللي كيتسببوا في معظم الحوادث هما: السرعة الجواب 1، المشروبات الكحولية الجواب 2، النعاس الجواب 3، السير في المناطق الممنوعة الجواب 4. هاد العوامل كاملة كتسبب الحوادث، ولكن السؤال كيقول لك العاملين يعني 2، والعاملين الأساسيين أو الرئيسيين اللي كيتسببوا في معظم الحوادث هما السرعة والسير في المناطق الممنوعة. السؤال رقم 17: وقعت لي حادثة مادية، من الواجب عليا نرسل المعاينة الودية لشركة التأمين ديالي في مدة ما كتفوتش يومين الجواب 1، 3 أيام الجواب 2، 5 أيام الجواب 3. إلا وقعت لي حادثة سير لا قدر الله وعمرت المعاينة الودية، لازم ندفعها لشركة التأمين ديالي في مدة ما كتجاوزش 5 أيام، وإلا فاتت هاد المدة ما بقاتش صالحة، يعني بلا ما ندفع داك المعاينة الودية صافي راه ما بقاش صالحة. السؤال رقم 18: بالليل باش ننبه الحادثة يمكن لي نستعمل أضواء السيارة ديالي؟ نعم الجواب 1، لا الجواب 2. نقوم بإعطاء إشارات بواسطة مصباح الجيب؟ نعم الجواب 3، لا الجواب 4. بالليل إلا بغيت ننبه الحادثة سير ممكن نستعمل أضواء السيارة ديالي، وكذلك ممكن ننبه بواسطة مصباح الجيب أي البيل إلا كان عندي. سؤال رقم 19: في هاد الخانة نقيد اسم الشخص اللي كان كيسوق عند الحادثة الجواب 1، الشخص اللي كان موقع على شهادة التأمين الجواب 2. في هاد الخانة خاصني نقيد معلومات الشخص اللي كان كيسوق عند الحادثة، ماشي معلومات الشخص اللي موقع على شهادة التأمين. في هاد الإطار الوردي أو اللي غوز كنسجل معلومات السائق اللي سايق منين وقعات لاكسيدون الله يسر. مثلا شحال من واحد كيتسلف السياره ديالو مثلا من عند صاحبه او لاخوه او لباباه وما الى ذلك. المهم الا وقعت شي حادثه لا قدر الله في هذيك الخانه خاصني نقيد الاسم ديال الشخص اللي كان كيسوق عند الحادثه. سؤال رقم 20: العربه ديالي وقع لها عطب، نوضع مثلث تنبيه المسبق على بعد 30 متر الجواب 1، 100 متر الجواب 2. الى العربه ديالي اولا السياره ديالي وقع ليها عطب يعني طاحت اون كنحط اولا كنوضع مثلث تنبيه المسبق على بعد 30 متر، اما 100 متر غيكون بعيد شويه على البلاصه اللي طاحت فيها اون. وهذه هي نتيجه محور الحوادث والاسعافات في كودروسو. وصلنا لنهاية فيديو محور الحوادث والإسعافات الخاص بكودروسو. كنتمنى نكون وصلت لكم المعلومة كما ينبغي. الله يوفق الجميع وما التوفيق إلا من الله. كنتم مع قناة إفادة، أعانكم الله والسلام عليكم.